ديال الدوله المغربيه مع المساله ديال الهجره كاينين جوج المستويات. كانت كتعامل من قبل مع كل شيء بحال بحال، يعني كيتم الاعتقال الترحيل يعني بين الفينه والاخرى. الان وصلنا لواحد المرحله اخرى اللي كيتم فيها الترحيل يوميا، كيتم فيها الاعتقالات يوميا، كيتم فيها الطرد يوميا للحدود الجزائريه. وفي نفس الوقت برزات في هذه الاونه الاخيره واحد المجموعه ديال المناضلات والمناضلين اللي هما من افريقيا جنوب الصحراء، اللي اصبحوا بارزين في الساحه المغربيه، تيشتغلوا على ملف ديال الهجره، عندهم علاقات مع جمعيات حقوقيه، كيحاولوا ما امكن ينوروا الراي العام حول الوضعيه اللي كيعيشوها المهاجرين الافارقه جنوب الصحراء بالمغرب. اذا كانت يعني الرد الطبيعي ديال الدوله المغربيه هو الاعتقال على سبيل الطبيعي بين قوسين، على اعتبار انه يجب اسكات هذه الاصوات التي تزعجها، لانها ما خصهاش تنمى، ما خصهاش تواجد، ما خصهاش تبرز، ما خصهاش تعرف، وما خصهاش يكون عندها واحد الصوت قوي داخل المجتمع. والتلفيق ديال التهمه مثلا الكاميرا هي لا تختلف كما قال الاخ حطاب عن ما تفعله الدوله يعني في مجالات اخرى، في المجال ديال حقوق الانسان ولا في المجال ديال حركه 20 فبراير ولا الحركات الاحتجاجيه. ما كيتمش متابعه يعني المتهمين يعني بين قوسين بالتهم الحقيقيه اللي المفروض انها توجه لهم الدوله، ولكن كتفبرك ملفات يعني باش تخرج بهذه المساله ديال الاعتقال السياسي، باش ما نكونش عندنا دائما ما عندناش معتقلين سياسيين، ما عندناش معتقلين الراي. الوقت اللي كنوجدوا ان السبب الحقيقي لاعتقالهم هو نشاطهم السياسي ولا نشاطهم الحقوقي ولا تعبيرهم عن رايهم. خديجه باغا نرجع لهذه المساله ديال حيت هذا اعتقال الكاميرا الان عنده واحد يعني اهتمام كبير وطني دولي، واحد العدد من الشبكات الدوليه مهتمه به، وهذه الفرصه ايضا باش نعرفوا واحد العدد من المعتقلين اللي عندهم يعني طبق عليهم لا طبق على كاميرا. مثلا اللي تحكم 12 سنه شعيب اللي تحكم 12 سنه راه مناضل 20 فبراير وفقت له تهم من هذا النوع، كاين في الشمال كاين بارتو. اذا مزيان نبقاو، لان حنا كحركه حقوقيه كنلقاو مشاكل في اقناع المنظمات الدوليه، في اقناع الصحافه الدوليه، في اقناع يعني المتتبعين بان هاد الناس معتقلي راي ومعتقلين سياسيين. اذا ضروري دابا نوليو نعتمدوا على هذا الجانب القانوني باش نقنعوهم بان كاين خروقات، بان الناس كتعتقل على الضرب والجرح والهدم ديال ما شنو، وفي الاستنطاق كاين شكون انت من كتنتمي، شكون وراك 20 فبراير، علاش جيتي 20 فبراير، هذا هو الاستنطاق. والمحضر كتكتب فيه ضربت وجرحت وهذا وكيتم يعني توقع عليه بسكيت. اذا هذا الجانب القانوني ايضا خصنا ناكدوا عليه. وكنسول واش هاد الناس اللي كيديروا هاد المحاضر ما ملحقش الدفاع يطلب باش يجيو للمحكمه ايضا. وانا كنسول وانا عارفه شنو كيدير، بغيت الناس تعرف، لان ما كيبغيوش يجيو حيت كيخافوا يتناقضوا في الكلام ديالهم. اذا كنطلب شنو ممكن نديروا يعني كمدافع على حقوق الانسان باش نركزوا على هذا الجانب ديال الخروقات وديال يعني التعسف من داخل القانون، باش نقنعوا الناس اللي من بعيد كيقولوا يمكن هاد الناس يضربوا، يمكن سرقوا، يمكن بغيت نشير واحد المسألة، هو أنه بضعة ساعات قبل اعتقال كاميرا كان عندي به اتصال هاتفي. كان الموضوع بحكم أن كاميرا هو عضو ديال الفرع ديال الفرع ديال رباط الجمعية المغربية لحقوق الإنسان، فالموضوع هو انتهاكات الجسيمة اللي كيتعرضوا لها المهاجرين واللاجئين. بلغنا واحد المجموعة ديال المعطيات فيها وصلت إلى حتى جريمة القتل. وكان اعتداءات اللي هي خطيره، وكنا باش يهيئ لنا واحد التقرير، وكنا كان عندي معاه موعد يوم الاثنين على اساس انه غادي نعملوا جميعا على انجاز هذا التقرير، وثم تشكيل لجنه ديال الهجره واللاجئين داخل الفرع. اذا هنا بالنسبه لي انا كنتاكد بانه هذه التهمه هي ملفقه نظرا للنشاط الحيوي ديال رفيق كاميرا، لانه كاين هناك معطيات اللي عندنا مؤكده، كاين هناك عده جرائم ارتكبت حق اللاجئين ومرتبط فيها اجهزه امنيه. Merci, cher ami, d'avoir fait ce témoignage. Donc, juste pour le résumer, pour nos amis francophones,
à quelques heures avant l'arrestation de Camara, il était en train de travailler sur un rapport avec la branche locale de la MDH et qui vise la détermination d'un certain nombre de cas de violence, y compris de meurtre, qui allégués aux autorités ou à certains corps au sein des autorités marocaines. Et que, effectivement, ceci explique cela. Je voulais juste remercier notre ami et effectivement aussi ajouter que la dernière note d'information qu'a fait le GADEM sur la situation à Nador et qui a circulé très largement, que ce soit au niveau national et au niveau international, qui est une note d'information de 13 pages qui revient sur des violences qui ont été commises lors de la répression de ce que les autorités appellent les attaques massives au niveau de Gourougou, avec une documentation de beaucoup de cas de violence physique et morale contre les migrants, que ce soit par les autorités espagnoles, la Guardia Civile, ou par les forces auxiliaires marocaines au niveau de la frontière. Ce rapport, avec les témoignages qu'il comporte, a été fait par une commission d'enquête dont était membre Camara Lay. C'est-à-dire qu'il y a 3 ou 4 semaines exactement, il s'est déplacé à Nador avec une commission d'enquête du GADEM et ils sont allés dans les forêts et ils ont rencontré les migrants, les demandeurs d'asile, les réfugiés, ils ont pris des témoignages, ils les ont recoupés, ils ont fait 3 jours de mission sur le terrain. Et ça a donné lieu à une note conjointe du Conseil des migrants subsahariens et du GADEM, qui a largement été diffusée. Et ceci, en plus de ces activités et des activités qu'il préparait également avec la MDH, pourrait être la véritable explication du fait que Camara Lay a été ciblé intuitif personnel. ميرسي هشام. عندي واحد تفضل زهرة. جواب ديال الاخت خديجه الرياضي بالنسبه للاعتقالات وبالنسبه من مور الاعتقال، يعني بالنسبه للاستنطاق وبالنسبه لمحاضر ضباط الشرطه القضائيه التي يتم تحريرها، احنا كنكونوا حسينا كمحاميين ملي كنمشيو نزوروا الموكلين ديالنا في السجون ولا كيكونوا في حاله سراح وكنعرفوا بان هناك تناقض. مع الاسف ان محاضر ضباط الشرطه القضائيه في قانون المسطره الجنائيه انه الفصل 291 كيقول لك محاضر ضباط الشرطه القضائيه كذا كذا التي يتم تحريرها كذا يوثق بمضمنها كما قال الزميل المحترم. بالنسبه يوثق بمضمنها في الجنح، في الماده ديال الجنح، في الماده الجنائيه ملي كتكون العقوبه اكثر من 5 سنوات والنيف كيتحال على محكمه الجنايات كيبقى محضر الضابطه القضائيه على سبيل الاستئناس، يعني لا يؤخذ به 100%. المحاضر ضباط الشرطه القضائيه كيبقى ديك الساعه الاقتناع الوجداني ديال القاضي بما يروج امامه من شهود وشي قرائن، يعني كتكون شي حاجه كيقتنع بها القاضي راه من حقه في الجنايات انه ما ياخذش بمحضر ضباط الشرطه القضائيه ملي كيتحرر. وهذا المحاضر شكون هما ضباط الشرطه القضائيه؟ راه ماشي ضروري البوليس، يعني الامن الدرك وحتى سميتو الجمارك وكذا، يعني المفهوم ديال الضابطه القضائيه كتعني اي واحد مؤهل لتحرير محضر. هنا نقدروا نعاودوا نرجعوا للتساؤل ديالك الاخت خديجه وهو انه ملي كنشوفوا شي حاجه اللي ماشي هي هذيك، كيفاش يمكن لينا واش نقولوا لهم يجيو؟ لا كيعرف الجواب، يعني ما كيجيوش وما عندناش في قانون المسطره الجنائيه شي حاجه اللي كتخلينا حنايا كمدافعين باش انا نقول لهم يجيو، الا في حاله البليدويي، يعني في الترافع ديال المجتمع المدني ديال فلان ولا فلان راه معروف بانه الامن ولا في الدرك بانه كيتعدى على المواطنين وكذا وكذا، عاد كنجيبوه في اطار البليدويي ماشي في اطار القانون. وهنا كيقول لك اذا ما كنتوش متفقين على محضر الضابطه القضائيه وبغيتوا يعني تبطلوه، تجيبوا مكاتب او اوراق او محررات اللي هي كتثبت بان داكشي اللي مكتوب في محضر الضابطه القضائيه راه ماشي هو هذاك. اذا باش يمكن لك تبطل محضر الضابطه القضائيه اللي يحرروا داك ضابط الشرطه القضائيه كخصك تجيب ما يوفي. اذا بالنسبه للاخ كاميرا كيفاش يمكن له انه يبطل محضر الضابطه القضائيه؟ نجيبوا ما يفيد بانه مثلا هذوك القنينات اللي مكتوبين هنا راه ماشي هما هذوك القنينات اللي تحجزوا، بان التصريح اللي قال السيد كاميرا راه كاين واحد اخر اللي يسمعوا من الجيران ولا ما كيقول شيء. وهنا نقدروا ولكن باش نجيبوا داك اللي حرر
واحد الاضافه فقط في نفس النقطه، وانه في حالات معينه حقيقه تنقولها، تنعاود نرجع نامن بمقوله ديال زمان بانه القانون في مرات محدده يصبح عنفا منظما. لا لوا دوفيان اون فيولونس اورغانيزي، بمعنى بالقانون وعنفك، وهذا هو الحال ديال هذا المثال. ثانيا الامكانيه القانونيه كما شارت الزميله المحترمه في هذا الموضوع، وهناك امكانيه قانونيه اخرى اللي تسمى الطعن بالزور في محاضر الشرطه القضائيه، اي معنى اتاكي اون فون لي بي في، ولكن مسطره معقده وماشي دائما غتربحها مليون في المية، لانه باش تطعن بالزور خصك تثبت بانه كان الزور. وحنا تناقشوا غادي نناقشوا مع الزميله ومع هيئه الدفاع امكانيه ديال الطعن بالزور في هذه المحاضر. بعد ما غادي نناقشوها غادي نشوفوا الموقف ديال السيد كامارا لانه فيها المسؤوليه ديالو الشخصيه وغادي نفعلوها. Nous n'avons pas entendu la voix de notre Aldi. Espérons l'entendre avant de nous quitter. Vraiment, ça passe bien. C'est Baldé du Conseil des migrants. Si les journalistes, les invités ont des questions aussi liées à son engagement au niveau du Conseil des migrants, tout ce que je vais rappeler ici, on a fait aussi un reportage sur France 24 sur la condition de la situation des migrants subsahariens au Maroc aussi le mois passé. Tout ça, je vais associer aussi au motif de l'arrestation de notre cher frère Camara. Et si vous avez des questions aussi concernant son engagement au niveau de son association et de sa communauté guinéenne aussi, parce qu'il est le président de la communauté guinéenne aussi, vous pouvez poser des questions. Donc nous sommes là pour bien éclaircir et bien répondre à la question. Tu peux nous parler, Baldi? C'est ça, ça entre dans le contexte. Dans la question a été déjà posée. Dans quel contexte entre l'arrestation de Camara Lai. Donc, nous, on peut dire que vraiment le seul motif de l'arrestation de Camara Lai, c'est parce qu'il est beaucoup engagé. Il a encadré une équipe, il nous a encouragés, il nous a encadrés et il nous a montré comment revendiquer nos droits. Il est toujours devant nous, non seulement au niveau de la communauté guinéenne, mais aussi au Conseil des migrants. Le seul motif qu'on peut dire en résumé, en bref, c'est par rapport à son engagement militantiste. Et nous réclamons haut et fort sa libération. Merci. كاينه في الملف رساله يعني كانت مبادره من ما فاكينش تم توقيعها الان من واحد المجموعه كبيره ديال الجمعيات الحقوقيه يعني وهيئات مختلفه ديال المجتمع المدني، بالاضافه الى الشخصيات اللي وقعت على الرساله لارسالها الى الاتحاد الاوروبي للاحتجاج بالفعل على ان السياسه الاوروبيه في مجال ديال الهجره عندها واحد العلاقه كبيره بما يقع في المغرب، يعني حتى السياسه المغربيه مرتبطه بشكل كبير بسياسه الاتحاد الاوروبي، خصوصا في الجانب ديالها الامني والقمعي والتعسفي على الافارقه جنوب الصحراء. بالفعل المغرب يلعب دور دركي بالنسبه لاوروبا، ونحن نندد بهذا يعني كجمعيات مدافعه عن حقوق المهاجرات والمهاجرين بهذا الدور اللي كيلعبوه المغرب، لاننا ماشي مفروض علينا نلعبوا هذا الدور، مفروض اننا نتعايشوا كما اننا يعني كمغاربه يعيشوا واحد العدد كبير منا، يعني اكثر من 4 ملايين مغربي يعيشون خارج المغرب. دائما نطالب باحترام كرامتهم وبحقوقهم، كذلك نطالب باحترام كرامه ديال الحقوق ديال المهاجرين من كافه الجنسيات اللي كيعيشوا في بلادنا. وضروري من ان الدوله تعمل على نشر ثقافه التعايش والتسامح داخل المجتمع وعلى امكانيه العيش المشترك.